إلا ما يكون في طريقة. فكري يا زهرة، أكيد في طريقة. أنت لازم تخلصي من قدير. ألو. ألو حبيبتي، وينك؟ يعني مو جاية؟ لسه في ساعة للموعد، بعد ساعة أنا بكون هنيك. إيه بعرف في ساعة، بس قلقت عليكي، قلت لحكيكي واطمن إذا جاي ولا لا. قلت لك أنا بعد ساعة بكون هنيك. بعد كم ساعة رح تكوني عندي بالبيت؟ شو هالأسلوب اللي عم تحاكيني فيه؟ يا بنت رح تصيري مرتي أنت. ليش كترة الحكي؟ قلت لك بعد ساعة بكون هنيك. طيب ماشي، بعد ساعة بشوفك لكان، ومن بعدها ما عاد تفارقيني ولا ساعة. كيفك فيها؟ حسابك بعدين أنسي زهرة. شو لوين رايحة بنتي؟ عندي كم شغلة بدي أعملها وأرجع. استنيني وأنا كمان رايحة، منروح سوا، شو رأيك؟ بس أنا مستعجلة كتير. طيب. كيف صارت إيدك؟ منيحة، أصلاً الجرح كان صغير. انتبهي على حالك، ماشي؟ وهي مرقت ساعة، هلا منشوف زهرة إذا في براسها عقل ولا لا. وهي مرتي الحلوة إجت، شوفوا لي على هالجمال. زهرة! شو هالوش؟ فرديها بقى، دوقي دوقي لقمة، والله أطيب سندويشة بتاكليها بحياتك. بس لقمة دوقي. خلينا نخلص اللي بدنا نعمله بسرعة، عندي شغل. شبك؟ أهلين خيال. خيال؟ اسأليها اسأليها لنشوف مراد إذا صار منيح ولا لا. دقيت لك بس ما قدرت أوصل لك، انشغل بالي. شو صار معكم؟ هاندا نحن رجعنا. رجعتوا؟ ايه والله اضطرينا انه نرجع، ما عملنا العملية. ليش؟ طلع في مشكلة بالقلب اللي لقوه، طلع في تشوه بالنسيج. طيب شو رح تعملوا هلأ؟ حطونا على قائمة الانتظار لنشوف شو رح يصير. كيفه مراد طيب؟ كيف بده يكون؟ كيف صار؟ وينكم انتو هلأ؟ على الطريق راجعين على البيت. طيب أنا جاي لعندكم. عطيها البشارة، خبريها، قولي لها إنه اجينا ناخذ موعد ورح نتزوج اليوم. إنه ملاقية مناسبة هلأ؟ شو عم يقول قدير؟ حددتوا يوم العرس؟ ما فهمت. ببقى بقول لك بس اجي لعندك. هاندا جينجو عم يوصلنا، رايحين هلا فورا على البيت. جينجو؟ ليش ما خبرني؟ كنا رحنا مع بعض. ولك من وين رجع طلع لنا جينجو؟ ما راح يحل عنا بقى هالزلمه. شو؟ طيب خيال أنا لازم سكر ورح أجي لعندك، اتفقنا؟ طيب ماشي حبيبتي. هاندا رح تجي مع هداك الزلمة؟ ما بعرف. أنا لازم أمشي. لوين؟ رايحة لعند خيال، شو ما سمعت؟ قبل ما نحدد يوم العرس ما في روحة من هون. في شغلات بالحياة أهم بكتير من موعد عرسك السخيف هذا، فهمت؟ جينجو رايح معك مو؟ أول ما سمعتي صوته رايحة دغري معه، ما هيك ست زهرة؟ ما لقوا له قلب لمراد، شو ما بتفهم أنت؟ ايه وشو بيعرفني إذا ما كنتي عم تكذبي؟ ما بيهمني إذا صدقت ولا لا. ايه روحي لقلك ست زهرة، روحي، أنا بعرف كيف رجعك.